الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هاون من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله أوحى إليه حين كمله آمين وحي بذكر منه أنزله وبالغمامة أن سار ظلاله وللشفاعة يوم الحشر آله فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه ناطق بفم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله أوحى إليه سورة اقتربت الله أوحى إليه سورة اقتربت والشمس ردت له من بعد ما غربت والسحب لما رأى من غيثها ساكبت والوحش ناجاه والأشجار قد ذنبت بناه تخوض الثرى لما له طربت كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط بالعظم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله كرر في تبجيله سرا الله كرر في تبجيله سرا وألبس الشمس منه النور والقمر وأخجل البحر من يمنه والمطر فاك عذري فكم مثلي قد عذر إن الذي أعجز المدخر والشعراء أعيا الورى فهم معناه فليس يرى في القرب والبعد فيه غير فاحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما